بس ما تتكلمش كتير. ماشي العب يلا. ماشي العب. يعني العب بس مالكش دعوه. اهو كتاب. ملك اهي. ملك ازاي بقى؟ انت ما بتشوف ملك ازاي بقى؟ انا بقول لك ايه؟ ملك ازاي يعني؟ ولا ايه بس لسه هيعمل لك حاجه بس ايه؟ اسمع بس انت وهو انتوا بتتخانقوا مع بعض ليه؟ فيه بقول لك ملك. وايه مالك؟ انتوا بتلعبوا ايه؟ انتوا بتعملوا ايه؟ مالك وفيها هنا مالك يعني بتلعب على ايه؟ لا طبعا مش هتجيب الفلوس اللي عليك فلوس؟ مش جايب له فلوس. ازاي يعني انتوا ولا انت بقول لك ايه؟ ولا انت وهو بس فهموني، انا عاوز افهم حاجه، بس من غير ما تضربوا بعض. يعني انتوا عاوزين تفهموني ان انتوا الاثنين دلوقتي بتلعبوا طاس على فلوس؟ اه صلي على